الاوريجن كاباسيتي احنا قلنا فكرته، يعني قلنا فكرته الجزئيه اللي فاتت، ده نفس الفكره اهي، بس اللي هنزوده احنا بنحسب ازاي الفوليوم. تمام. دلوقتي اهو ده التوب ديد سنتر، توب ديد سنتر اهو، والبوتوم ديد سنتر اهو، وده الستروك الهايت بتاعت الستروك. تمام. انا عايز فوليوم السلندر دي، اوصل لها ازاي فوليوم السلندر دي؟ لازم بان انا ابقى عارف الهايت، او ابقى عارف البور. البور دي اللي هي الديامتر بتاعه السلندر عموما. تمام. تعال نبص بصه. الفوليوم بتاع السلندر الواحده هي حجم الايه، حجم الدايره، حجم السلندر في الهايت، ده طبيعي. فباي على 4 في الدي سكوير في الهايت. ده احنا كده جبنا ايه؟ جبنا الفوليوم. تمام كده. بعد ما جبنا الفوليوم ديامتر، والاتش هو ايه؟ الستروك لينث. وجبت صورتين تانيين غير اللي هناك، يعني قلت تغيير. رينو مثلا على الكبوت بيبقى كاتب مثلا ان ايه 1.5 لتر، هنا كولا كاتب لك 1.6 أو 1.8 لتر، كاتبها هنا دي واضحة شوية. تمام. ده من الأماكن اللي ممكن تعرف منها أي عربية ماشية في الشارع كام السي، بس غير كده مكتوب في الكتالوج أكيد يعني، وهنشوفها في الكتالوج بقى.